هذا السودان 1,000,000 ميل مناظر، روعة يا مسكين، كفانا النيل وضفة. I grew up in war in South Sudan since I was 5 years old. And I've seen a lot of things in my life. Just imagining children that are 5 or 6 separated from their families. Just that nostalgia of home is enough to kill you. And then you have to go through the process of burying your comrades. النهاردة وصلنا على السودان اللي فيها ثقافات وعادات كتير مختلفة عن باقي العالم. Being in South Sudan, you are part of building something new. بتعتبر ثالث أكبر دولة موجودة في أفريقيا والعالم العربي. If I succeed in making even a small difference in South Sudan, it's much more meaningful to me. وكانت الأكبر في أفريقيا قبل انفصال جنوب السودان عام 2011. من سنة 1820 ل 1874 تم غزو السودان بأكملها من قبل الأسرة العلوية. وبين عامي 1882 ل 1885 واجهوا السودانيين حكم الأسرة العلوية وعملوا ثورة ناجحة بقيادة محمد أحمد المهدي اللي أعلن نفسه إنه المهدي المنتظر، وده اللي أدى لإنشاء الدولة المهدية. وفي نهاية المطاف تم تدمير الدولة المهدية سنة 1898 وده من قبل البريطانيين اللي حكموا السودان مع مصر، وبدأت الدولة السودانية تنمو. وفي سنة 1953 منحت بريطانيا السودان الحكم الذاتي وتم إعلان الاستقلال 1 يناير 1956. Sudan gained independence from British colonial rule in 1956, but its troubles didn't end there. حكم السودان سلسلة من الحكومات البرلمانية الغير مستقرة والأنظمة العسكرية، وبدأت الحروب الأهلية تحصل بين القوات الحكومية والمتمردين الجنوبيين، وده اللي أدى لانفصال جنوب السودان عام 2011. وما زالت الحروب الأهلية مستمرة لحد الآن في منطقة دارفور. ودلوقتي وصلنا جنوب السودان وبدأنا نتحرك لجنوب كردفان. وده علشان نشوف رياضة من أقدم الألعاب في العالم من تراث جنوب كردفان. مصارعة السرعة. ودي مصارعة سودانية موجودة في جبال النوبة في غرب السودان. Wrestling to us is a national sport. وهي نوع من أنواع الفنون القتالية ومن أهم وأشهر الرياضات اللي بيمارسوها في جنوب كردفان. ده بالإضافة لأنها بتعتبر نشاط اجتماعي شعبي وبيعتبروها جزء أصيل من تراث وثقافة المنطقة. المصارعة دي بتعتمد على القوة الجسدية وبتكون بين شخصين، والفوز للي بينجح يوقع خصمه على الأرض. وبترتبط ممارسة المصارعة دي بطقوس محددة معروفة بالصبر، وده طقس احتفالي مربوط بالمناسبات المتعلقة بدورة حياتهم، وده حسب مفاهيمهم المتوارثة.
Borena, why me tiga you a pioch? Can be wit. Well, man, no run get here 10 years. مصارعة الصراع بيبدأوا يلعبوها في بداية شهور الحصاد، وده من بداية شهر أغسطس لحد شهر ديسمبر، وبتعتبر شهور الحصاد زي عيد عند أهالي جبال النوبة. المصارعة السودانية أنشئت قبل مئات السنين في دولة كوش، وده الاسم القديم لبلاد النوبة، وبقت مرتبطة بشعب جبال النوبة لحد ما بقت جزء من ثقافتهم وتقاليدهم بيتوارثوها جيل بعد جيل. بيعود تاريخ مصارعة الصراع لأكتر من 4800 سنة، زيها زي أشهر المصارعات في العالم، مثلا زي المصارعة الرومانية، ودي اللي بيعود تاريخها لعام 776 قبل الميلاد، يعني بقالها حوالي 2200 سنة، وزي مصارعة السومو في اليابان، ودي تاريخها بيرجع ل 712 ميلادي، يعني بقالها حوالي 1300 سنة، وزي رياضة الووشو في الصين، ودي بتعتبر من أقدم الألعاب في الدفاع عن النفس في آسيا، ودي عمرها 4000 سنة، واللي خرج منها رياضة الكونغ فو. يلا بينا نحضر مباراة مصارعة الصراع دي. وزي ما انتم شايفين قبل بداية المباراة بيبدأوا المصارعين يغنوا ويرقصوا ويتباهوا بخفة حركتهم ورشاقتهم، وبرضه بيشترك معاهم المشجعين وبيبدأوا يغنوا أغاني حماسية علشان يشجعوهم. تحسها شبه كتير مصارعة السومو اليابانية، لكن مختلفة في بعض التفاصيل، كل اعتمادها على الخفة والرشاقة وإنك تخدع الخصم. The competition starts and the wrestlers and their supporters don't hold back. كل الفكرة فيها إنك إزاي توقع الخصم على الأرض علشان تكسبه، ودي مش حاجة سهلة خالص. والمختلف كمان إن المصارعين بياخدوا ألقاب بتعبر عن قوتهم، وكتير منهم واخد أسماء قادة ورؤساء دول زي أوباما ومنقصنا. اللعبة دي بتعتبر في جنوب كردفان اللعبة الشعبية الأولى، وليها تقاليدها وقواعدها المعروفة. معظم المصارعين أهليهم كانوا بيلعبوا نفس اللعبة زمان، وبيورثوا أولادهم تعاليم الرياضة دي زي ما بيورثوا الاسم والفلوس. فالطفل من وهو لسه في بداية حياته بيتعلم الفنون القتالية. وده من قبل ما يبقى لاعب ورمز للقبيلة اللي هو منها، لدرجة إنهم قبل المباراة بيعملوا معسكر تدريب زي معسكرات كرة القدم، ولما يبدأ يجهز ويدخل على الحلبة بيدخلوا معاه أفراد القبيلة بتاعته وأسرته، وبتبدأ الستات تزغرط ويشجعوه. اللعبة دي بتعتبر أمر شبه مقدس في جنوب كردفان، ومش أي حد يعرف يلعبها. فالسودانيين طالبوا كتير الحكومة إن يتم اعتمادها كرياضة دولية، وفعلا بدأوا المصارعين السودانيين في دورات دولية، ودي اللي انعقدت في كوريا الجنوبية واليابان والنيجر ومصر وتركيا. وفي عام 2010 شجعت الحكومة السودانية على ممارسة مصارعة الصراع،
وبنت ملعب مخصص ليها بس، ملعب الحاج يوسف، اللي بدأ يستضيف رياضيين دوليين.